بسم الله، توكلنا على الله. الدخلة ديال الدار هي هذه، باب تركي الومنيوم. بسم الله. هذه الدخلة ديال البيت، دايرين حنا الصالون، ها هو صالون بيت. هذا قلتي ديرو بيت، ديرو بيت صالون. ال spot ديالو، التريه ديالو، السطح ديال السقف ديالو هو هذا. هذا كيصارجم كيسوفش الزردة. هذه هي الدار، هي هذه l'interphone، البيت ديال الدراري، هذا هو بيت الدراري، هو هذا. البيت الدراري هو هذا، واحد، جوج، فيه تا هو في بلاصة التلفازة، ها هي. في البلاكار ديالو الومنيوم، ها هو غزال، شي حاجة معتبرة. هذا صالة كبيرة فيها 3.70 متر على 7. ها هي مفرشة، ها هي مفرشة. ها هي مفرشة، صالة تبارك الله غزال. كتشوف شرجم، كيشوف la cour، la cour 3 متر، 5 متر على 5. هادي تلفازة، l'interphone، هادي تلفازة والانترنت داخل لها ال wifi، fibre optique. هادي تاع حجارات، مكانة ديال الضو هنا، كتمشي من هنا لهاد ال couloir، تمشي كتلقى هادي صالة، صالة هاي ما شاء الله 5 على 5. عندها جوج سراجم، اهو جوج سراجم كيشوفو في la cour، ها هي مشمشة تبارك الله، مشمشة. الجيران كل واحد عندك la cour ديالو 5 على 5 en face معاك، كتعطي الشمس النهار كله. هذه الطواليت في الدخلة ديالها، الطواليت هذه، ال douche en face معاك، المرايا، لافابو، شي غزال تبارك الله. نسد هاد الباب هذا. باش كتعاود تدخل من الدار، هو هذا الدخلة، كتلقى هذاك البيت اللي دايرينو صالة صغيرة، بيت صغير، كوزينة، بيت النعاس. نمشيو لبيت النعاس. دخلنا من البيت نعاسية، هادي ها هي. هادي الماريو فوق لتحت جبيبان. هادي طواليت تا بلاكار هو كنحط فيه هادشي ديالي. هادي النعاس هو هذا، هادي النعاس شي حاجة غزالة تبارك الله. تا هو 5 مترو على 2 مترو 70. الطواليت ديالو الطواليت ها هي، كريسي باش كتريح. هذا بابو ها هو فين هو الطواليت ديال بيت الناس. الدوش، فوطة، المراية. نمشيو للكوزينة. الكوزينة ها هي équipée. اللي غادي يشري هاد الدار غنخلي ليه هادشي les équipements ديال الكوزينة كلهم. البالكون ها هو، كاين الصالونات مفرقين هنا. الدوش.